ود باقي على مكان بينك وبيني ساعة هنية وأنا بشوف عينك في عيني والود باقي على مكان بينك وبيني يا زين ذكراك على بالي من يوم تشرق إلى الغونة الله مع الليل بنسهر واللي مولع شوف عينك والود باقي على مكان بينك وبيني ساعة هنية وأنا بشوف عينك بعيني والود باقي على مكان بينك وبيني يا زين ذكراك على بالي من يوم تشرق إلى الغونة الله مع الليل لها رغم الظروف القاسية رغم المحل حبي لها أمي سقتني إياه في وسط اللبن حبي لها رغم الظروف القاسية رغم المحل حبي لها أمي سقتني إياه في وسط اللبن والغبت عنها وإن عشت فيها والحاصل إن الحب شي ما له ثمن الحاصل إن الحب شي ما له ثمن يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا لا من قال محبوبتك من قلت اليمن حبي لها رغم الظروف القاسية رغم المحن حبي لها أمي سقتني إياه في وسط اللبن حبي لها رغم الظروف القاسية رغم المحن حبي لها أمي سقتني إياه في وسط اللبن
إن عشت فيها لأجلها عالي، وإن غبت عنها والحاصل إن الحب شي ما له ثمن، الحاصل إن الحب شي ما له ثمن. يا لا يا لا لا هلا ويا لا لا محبوبتك يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا لا. من قال محبوبتك من قلت؟ اوه لا يا دال يا دنا يا زين يا زين وينك ويني ذا الهجر لا في الا فا كيف البصر كيف بعدين يا زين يا زين يا دي تبون الحسيني عزمت بسري معكم بالي قد قرات العين يا دي تبون الحسيني عزمت بسري معكم بالي قد قرة العين يا سين يا زين يا دي تبون الحسيني عزمت بسري معكم بالي قد قرة العين يا سين يا زين. يا زين وينك ويني ذا الهجر لفين لفين كيف البصر كيف بعدين اقرب هنا وحبيبي بشكي عليك اللذبي قومي من الهجر والبين يا سيدي حسيني يا سين يا زين الله الله وين الصفقة؟ عاشوا عاشوا شباب. وين
سهلا واهلا غار على الضبي حله من العند للمحله والصوت لما عويده يفعل لعنق قلاده ولا درايا ونهدايل قل للذي في الرماده يفعل لعنق قلاده ولا درايا ونهدايل يا سين يا زين يا سين يا سين اقرب هنا وحبيبي بشكي عليك اللذيبي طامي من الهجر والباي لما مات القلب صابر على غزال الضنابر خذني عمد راس نخلين يا سير يا زين يا زيت ابونا الحسين يا سين يا زين وين الصفقة وين عاش اللي صفقون يا ذي تبون الحسيني عزمت بسري معاكم بالي قد قرات العين بالي قد قرات العين هلا يا سين يا زين يا سين يا زين يا سين يا زين يا سين يا زين يا سين
دانا ودانا دان ودانا دانا دانا ودانا دانا دان ودان دان ودان دانا ودانا ودانا دان ودان لو خلي تراضينا وقسمنا الهوية بخيرة والذي ما تراضوا خلبهم يشربون العيق وسيول سمعونا لا وخلي تراضينا وقسمنا الهوية بخيرة والذي ما تراضوا خلبهم يشربون العيق وسيول سمعون دان يا دان دان عاد قلبي مولع في ضنيني عاد نفسي حسيرة يوم هلا سقان الملح وسقيته من صفا مولع زي المشنون عاد قلبي مولع في ضنيني عاد نفسي حسيرة يوم هلا سقان الملح وسقيته من صفا مولع زي المشنون أنا ايش من قلب لي ما طاع يقنع عاد لو شي بصيره كل من حب حد يطبق عليه دف يلقيه وسط العين والنون ايش من قلب لي ما طاع يقنع عاد لو شي بصيره كل من حب حد يطبق عليه دف يلقيه وسط العين والنون قالوا الناس ترك في رفيقك وترك العشق خيره قلت خلوا الهوس ما طاع قلبي شو حكام الهوى من غير قانون قالوا الناس ترك في رفيقك وترك العشق خيره قلت خلوا الهوس ما طاع قلبي شو حكام الهوى من غير قانون أنا وخلي تراضينا وقسمنا الهوية بخيرة
والذي ما تراضوا خلبوهم يشربون العياك وسيول سمعون. أنا وخلي تراضينا وقسمنا الهوية بخيرة، والذي ما تراضوا خلبوهم يشربون العياك وسيول سمعون. مساكم الله بالخير حضورنا الكريم، مساكم الله بالخير حضورنا الكريم، أصحاب السمو الشيوخ، أصحاب المعالي والسعادة، ضيوفنا الكرام جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير، من أرض مملكة سبا ومن على أسوار صنعاء القديمة ومن أمام باب اليمن إلى قصور شبان الحضارة والتاريخ، ومن سد مارب العظيم ومعدن بلقيس إلى قلعة القاهرة بتعز الشموخ، تلقيقا أزفه إليكم على أنغام العود والإجمال اليماني وخيال الشعر والشعراء. أيها السيدات والسادة، إنه لا يسعدنا ويشرفنا أن نحتفي بكم هذه الليلة في لقاء ملؤه الحب والإخاء، لقاء شعاره التميز والإبداع، لقاء يجمع كوكبة من نخبة أبناء اليمن السعيد بإخوانهم وأشقائهم من مختلف البلدان والأعراق. فأهلا ومرحبا بكم جميعا في أمسية حفل التلاقي، حيث سيأخذكم التلاقي هذه الليلة في رحلة من نوع آخر، رحلة في أحضان عبق التاريخ والأصالة والتراث اليمني الأصيل، لنعيش وإياكم في هذه الليلة لحظات استثنائية نطوف بكم من خلالها في بعض دهاليز الكنوز اليمنية وعذب الكلمة وإبداع المعنى. فحللتم أهلا ووطأتم سهلا، ولا يسعني إلا أن أقول حيابكم ما هلت أيام وشهور، حيابكم مليون والزود باقي، ترحيب بالتعداد مدبول معشور من مملكة بلقيس يوم التلاقي. أما الآن حضورنا الكريم، فيسعدني أن يرحب بالطالب حسين العتولي رئيس النادي الثقافي اليمني في الجامعة الأمريكية بدبي لإلقاء كلمته، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبعد، أسعد الله مساءكم بكل خير. بداية أتكلم أنني قد التحقت في الجامعة الأمريكية في ربيع عام 2009، وقلبي يمتلئ بالأحلام والطموح. لم يكن هناك شيء يحد من تطلعاتي لعالم مشرق ملؤه التفاؤل، ولكن ما نيل المطالب بالتمني. كونت العديد من العلاقات الجميلة مع الكثير من الطلبة والدكاترة بمختلف جنسياتهم وثقافاتهم. كنت أستمتع في كل حوار يدور بيني وبين أخ أو أخت من ثقافة تختلف عن ثقافتنا العربية، ولكنني كنت أحزن عندما لا أجد ما يمثلنا وسط هذه الثقافات ويعرفها بما تحمله ثقافتنا العربية العريقة من جمال وألوان لا تقل أبدا عن ثقافات الدول الغربية. قررت حينها بأن يكون لنا كيان واحد يمثل ثقافتنا الجميلة بمختلف صورها وألوانها. لم تكن البداية سهلة، ولكن الوصول إلى قمة الهرم تستدعي الإرادة والصبر والحكمة. وبفضل الله وعونه تم افتتاح النادي الثقافي اليمني في الجامعة الأمريكية في دبي، معلن للعالم الصغير الذي يتمتع به حرم الجامعة الأمريكية في دبي بأكثر من 90 جنسية وثقافة مختلفة، ودولة الإمارات العربية المتحدة بأكثر من 190 جنسية من جهة أخرى، أننا أصحاب ثقافة أخذت جذورها بالانتشار منذ آلاف السنين إلى جميع أنحاء شبه الجزيرة العربية ودول الوطن العربي. وقبل بضعة أشهر
اجتمعت مع رفقة من الشباب الطامح يضع الكلمة ويخطط لها ويعمل على رسمها بكل حروفها. شباب النادي الثقافي اليمني شباب المستقبل، لكم شكري وتقديري، فلولاكم من بعد الله وتوفيقه لما وقفت اليوم أمامكم في هذا العرس الثقافي الجميل. اليوم وبمبادرة من النادي الثقافي اليمني الذي يحتضنه حرم الجامعة الأمريكية في دبي ومن مدينة دبي لؤلؤة الخليج العربي، ننطلق معكم في رحلة ممتعة تتلاقى فيها الثقافات والشعوب. التلاقي أمل لمستقبل أجمل، وليلة ثقافية عربية الروح، شعر وأدب وأوتار العود وأصوات الدان. التلاقي في نسختها الأولى تقدم لكم مزيجا بين جمال الكلمة وعذوبة الصوت، ونعدكم بالمزيد من المفاجآت في المستقبل القريب بإذن الله. أتمنى لكم سمرة شاعرية وليلتكم شعر وطرب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضورنا الكريم، العنصر النسائي كان حاضرا بقوة منذ اللحظة الأولى في تنظيم هذه الأمسية، لذا يسعدني أن أرحب بالطالبة عهود الخولاني رئيسة اللجنة النسائية في النادي الثقافي اليمني لإلقاء كلمتها. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا وألف مرحبا بكم ضيوفنا الكرام، ضيفا ضيفا. هذه الأمسية الرائعة التي تكتسي بأحلام اليمن السعيد وتاريخه الأصيل ومستقبله المطرز بإنجازات أبنائه التي تخطت حدود الوطن والمكان والزمان ووصلت إلى كل أنحاء العالم، وكل فخر بعد أن كلفت بأن أكون رئيسة اللجنة النسائية في النادي اليمني الثقافي أن أقف اليوم أمامكم لأعبر عن واقع المرأة اليمنية التي أضحت مثار اهتمام ودهشة الكثيرين، فهي المرأة التي لها مكانة عريقة ومشرفة في التاريخ، مثل مملكة سبأ بلقيس التي ذكرت في القرآن الكريم على لسان الهدهد. وحاضرها الواعد فها هي تتسلم مناصب قيادية وتبدع في مجالات مختلفة لتتوجه الأنظار إلى الفتاة اليمنية التي وبالرغم من صعوبة الظروف وكثرة التحديات التي تحيط بها وعلى مستويات متعددة استطاعت أن تتألق وتثبت أنه لا مستحيل تحت الشمس، وأننا لا نحقق الأعمال بالتمنيات إنما بالإرادة والطموح نصنع المعجزات. فالليلة نحتفي باليمن، نبض العروبة، وطن الكرامة، وطن الشهامة والعز، ويحتفي أبناؤه بتاريخه وحاضره وروح مستقبله الواعد بكل ما هو جميل وأصيل ومختلف. وها أنا اليوم أمامكم ابنة اليمن وعاشقته، أقف حرة كريمة أفاخر بيمني، يمني وسندي وعزوتي. فحياكم الله، وأتمنى لكم أمسية بعبق العطر والعود ورائحة الفل والسحر الكادي والمشموم، فأهلا بكم. أما الآن حضورنا الكريم، فقد آن أوان الإبداع، حيث سنأخذكم هذه الليلة في رحلة يهب فيها نسيم الشعر العذب وروعة الإلقاء وعذوبة المفردة، حيث سنستمع بوجود كوكبة من فرسان الشعر النبطي والفصيح الذين سيتحفون بأجمل ما جادت به قريحتهم وأقلامهم الشعرية المتميزة. نرحب الآن بالفارس الأول من فرسان أمسيتنا الشعرية، وهو الشاعر المتميز سلطان مجلي. فليتفضل مشكورا. طبعا أنا كل فخر بحضوركم وكل فخر بإنجاز الشباب اللي أشرفوا واشتغلوا على هذا العرس الجميل، وأتمنى لهم التوفيق. وطن وطن لو جيتك بقلبي ترى والله ما جبته، وطن لو جيتك بقلبي ترى والله ما جبته، ولكن ما تركته لن لك نصفه،
ولك ما به لأنك عايش في نصفه، وفي نصفه وطن عشته يمن أنت وإمارات المحبة حب يحيابه. وطن لو جيتك بقلبي ترى والله ما جبته، ولكن ما تركته لأن لك نصفه، ولك ما به لأنك عايش في نصفه، وفي نصفه وطن عشته يمن أنت وإمارات المحبة حب يحيابه. وطن مشتاق لك كثر الغياب اللي تكاثرته، وجيت بقلبي يسمع صوت قلبي يقول حيابه. وطن جيتك بطفل أشغلك بغيابه وأشغلته، وطن جيتك وفا شاعر في عشقك سابق أسرابه. يمن جيتك وبيهم الفراق اللي تعلمته، وعلمني لقاك إن الوفا ما قفل أبوابه. مفارق إيه ورب إني مفارق، واللقى نلته يفارقني وطن، والقى وطن يفرش لي أهدابه. وطن قلبي سألني عن وطنه وأكثر أسئلته، وجاوبت بسؤال احتاربه واحترت بأسبابه. غريبة كيف في غيابك أعيش غيابه وصمته، والأغرب كيف لا جيتك يظل غيابه غيابه. وطن لي قلب في حبك وحب دبي وطنته، يلين ألغى خريطة قسمت عربة وأعرابه. أجي صنعاء ويبدأ الشوق لأهل دبي معاتبته، وإذا رحت لدبي شوقي لصنعاء يبدأ اعتابه. يمن والعفو منك، يمن والعفو منك كان قلبي لك، ووزعته مثل عمر انقسم ما بين ترحابك وترحابه. أجي صنعاء ويبدأ الشوق لأهل دبي معاتبته، وإذا رحت لدبي شوقي لصنعاء يبدأ اعتابه. يمن والعفو منك كان قلبي لك ووزعته مثل عمر انقسم ما بين ترحابك وترحابه. ما بين العاصمة صنعاء وغلب وظبي قسمته، وعاش بحبهم قصة وطن حبة وغنابه. يمن جيتك وأنا ماني بحي الله أحد شفته، أنا سلطان بن شيخ المشايخ وانت هدرابه. أنا ابن اللي ما عليك مزود. يمن جيتك وأنا ماني بحي الله أحد شفته، أنا سلطان بن شيخ المشايخ وانت هدرابه. أنا ابن اللي كثر ما شال بك يا موطني شلته، ويكفيني فخر إني أنا وانت انتباهابه. لأنه عاش لك عمره وعاشك لين ودعته، وضم ترابك واسمه سماك وأرضك رحابه. فخر سبتمبرك في 62 أرخته، وهو واحد من أبطالك حفر ثورتك مخلابه. نقى 26ك على صدره وكللته، رفع رايتك مستبسل ومعه رجال حرابه. تجيك رجال بك تبقى وكل يرحل في وقته، ولكن الذكر يفرق لو ان الموت يتشابه. رجل مجده يؤرخ والرحل يبقى في منزلته، واذا جاء ذكر اهل المجد تلقى المجد يبدابه. ومنهم حر لا يملك ولكنك تملكته، وهو ذاك العزيز اللي يعز القوم وتهابه. عزيز القوم ونحب العزيز، ابشر بمكرمته يجود بكل ما يملك وعمر العمر يصخابه. هنا من شاف بحبك خيال ما توقعته، تصدق لو طلبت أغلى عياله كان ضحابه نطق باسمك. عزيز القوم ونحب العزيز، أبشر بمكرمته يجود بكل ما يملك وعمر العمر يصخابه. وأنا من شاف بحبك خيال ما توقعته، تصدق لو طلبت أغلى عياله كان ضحابه نطق باسمك. وتوه طفل يتلعثم بتأته، حفظ لفظ الجلالة ثم تهج اسمك وسمابه. ومن كثر الغلالك قبل لا يرحل براحلته، زرع حب الوطن في قلوب أبنائه ووصابه. رحل ورجاله رجاله على نهجه ومدرسته، وقبل يروح رباهم عشر على الله وكتابه. قبائل لا لقاها الموت ما تخشى مواجهته، كساهم عز دسماله وجاهه جاه ومهابه. ترك خلفه رجال عاصروا وجهه وواجهته، ووجهه في وجوه أهل المكارم حذو يحذابه. تشوفه في مكارمهم وتعرفهم بتربيته، 13 رجل توقف في صف الحق وأحقابه. 13 رجل منهم أنا عشته وعاصرته، وعلمني أوالي الحق واشكر من تولابه. أنا ابن ابنك وحبك كثر ما حبك وولعته، أنا من ينتميلك وانتسب لاسم تسمابه. أنا ابنك يا يمن الإيمان والحكمة، وأنا أنا أنت يا يمن وأنت هدى حبي ومحرابة. أنا سلطان أنا ابن ابنك
وحبك كثر ما حبك وولعته. أنا من ينتمي لك وانتسب لاسم تسمابه. أنا ابنك يا يم الإيمان والحكمة، وأنا أنا انته يا وطن وانت هدى حبي ومحرابه. أنا سلطان طفلك شاعرك قله تذكرته، ابن مجلي ابن ذرحان، أنا ابن اللي الشوق لك جابه. أنا من جيتك بنصفي وفي نصفي وطن عشته، وطن اسمه إمارات الغلا والحب يسمابه، وطن حبه مثل حبك تناصفني وناصفت حروف اسمه مع اسمك اسم شاعركم ويدعابه. وصلتك يا يمن وذهلت من شافك وأبهرته، فرح بمنك وإيمانك وهنا من تهنابه. يمين أمي مسح دمعة فرح قلبي وقبلته، وقرت عيني وقلبي حضن حضن تربابه. يمن مني عليك اسمى سلام الله عممته، على من يصبح بشمسك يلين الليل يغفابه. سلمتك. صح لسانك يا سلطان. أما الآن فقد جاء دور جماليات الشعر الفصيح مع الشاعر والإعلامي محمد العزب، فليتفضل. السلام عليكم، أمسيكم بالخير جميعا، وأشكر حضوركم الكريم. على الأقل ما نعرفه من التعارف والتلاقي ولا أجمل منه الغزل. اصطدام قلبين على ارتفاع شاهق، تقولون يا ساتر. بلا موعد في ثنايا السحاب، كما تفرق الفلك جعد العباب، ومن حيث ذات الجناحين لاحت، كما تمسك الكف ذكر الخضاب، تراءت فتاة لعيني فتى كما تتراءى السها للشهاب، على متن طائرة صادفته فكان اقتراب مكان اغتراب، وكانت تحدق من قوة إلى وطن ممعن في الغياب، وكان يشق إليها رؤاه كأضواء سيارة في الضباب، ووجنتها كالعقيق النثير وأعصابه كالحديد المذاب، صبا وبه غرة المستهام وشيء من العاشق المستتاب، يقول وقد هم في نفسه رويدك لا تبشري بالعذاب، هل الحب إلا انتحار بطيء على حالتي نشوة واكتئاب، إذا حم منه جبين الكريم فسوف يبلل تيها اليباب، ويغفو من النحس في خلب ويصحو على جنة من سراب، ولكن يتمتم فيه الفضول أرى أن تفاتحها باقتضاب، فما إن تدنى وكاد العبير يدوخه من وراء الحجاب، أضيئت إشارة ربط الحزام فأتبعه بحزام جذاب، تنحنح لم ترن لو تسمحين رنت بلحاظ غضاض غضاب، نعم أيش عندك نعم أيش عندك، لا لا خلاص ودب التجافي بعيد التغابي، يمانية فامضي لا يذبحوك يمانية فامضي لا يذبحوك، إذا أن تفكرت في طرق بابي، ولكنني يا ابنة العم ولكنني يا ابنة العم مهلا يمان، وللسيف مثل انتسابي، كلانا لبلقيس أو تبع نما بك من دمه ما نما بي، كيوم بثينة كيوم بثينة سبت جميلا فساق الغرام رسول السباب، تدجج كبرا فلما رمته تأجج شعرا فراح يحابي، وصار سبيا غدا تلتقى أشد الغطاري في أرخى الكعاب، وآذن طائرة الحالمين مطار أعادهما للتراب، كأنهما اصطدما في السماء لأن النجوم مطايا الرغاب، وقبل نزولهما عاتبته وزهر الهوى بين شوك العتاب، فبادر ما لم يعد بالوفاء وما لم تسل خجلا بالجواب،
سأقطع تذكرتي من أبيك إليك ذهابا بغير إيابي. في مجال الوقت؟ في مجال الوقت؟ كمل؟ طيب غزل ولا غزل نكمل؟ نعطي شيء نتيجة. طيب هذه حافظها يمكن إن شاء الله. هاتفيني خفيفة. هاتفيني وارحمي نفسي فقد تفلت مني، منذ أن كنا صغارا لم تفي غير التجني، في ربيع العمر أصبحت شيخا أو كأني. يا حياتي لم يعد يجدي مع الشوق التأني، أنا مجنون وأدعوك جهارا أن تجني، ميت فيك ولكنك لا تدرين عني، أتمناك وهل في حيلتي إلا التمني. هاتفيني فلكم حن لك القلب فحني، ضجر الهاتف صمتا فأرنيه ورني، داعي برقمي برعشات البنان المتحني، واسألي عني وعن حال الحبيب المتعني. ليتك الليلة تأتين فتحتلين حضني، تتجلين لعيني فأغطيك بجفني، فتنامين فأحويك إلى أن تطمئني. هاتفيني وانفثي سحرك في غنج التثني، صوتك الرقراق يتدفق في روحي فغني، إن تريني فلعلي سارح فيك بذهني، أو تري تحت يدي جنا فخدامك جني، أو تري في أحرفي حزنا فما أسعد حزني، أحرفي فن فعي أيتها الطفلة فني، واملأ السماعة الصماء والدنيا بلحني. هاتفيني ودع المعنى فإني لست أعني، أيها الطيف تمطى ثلث الليل فزرني، قد سئمت العشق درسا نظريا فامتحني، في مذاق القبلة الأولى إلى النشوة خذني، وارمني في القبلة المليون واتركني وشأني، واعصر الكرم إلى الصبح وأترع منه دني، واسقني الخمر فإن قلت كفى خمرا فزدني. سلامتكم. صح لسانك الشاعر محمد العزب وبيض الله وجهك. ختام أمسيتنا الشعرية وآخر فرسان أمسيتنا المتميزة هو الشاعر والإعلامي غالب جزيلان، فليتفضل مشكورة. مساكم الله بالخير جميعا. بما أنها أمسية تراثية يمنية بنخرج عن الرسميات، بنقدم شيء من التراث اليمني، والبداية لرأس الهرم. سلام لك يا رئيس الدولة خليفة من بلادي، من منبع العرب اليمن، تبقى بلد زايد شموخ العز موقع ريادي، دمك عليها مؤتمن. يا شيخ شعبك سيفك البتار في يوم الشداد يرخص لها روحه ثمن. مشاركتي الليلة غزلية. شفت الشباب اللي على الطاولة هناك طلبوا غزل، لكن غزل غريب. يقول حبيت ثنتين، حبيت ثنتين يا أهل الجامعة تكفون،
ثنتين حبيت ثنتين يا أهل الجامعة تكفون قولوا لي الحل في هالوضع وافتوني لا تنشدوني أمانة ليش أو شلون ولا تزيدوا عتابية أو تلوموني الحب خلطة مشاعر صادقة بجنون وأنا خلطت المشاعر بس بجنوني الحب خلطة مشاعر صادقة بجنون وأنا خلطت المشاعر بس بجنوني واغرب من الحب للثنتين لو تدرون إنهن بعيني سوى إلا هن عيوني أعشق هواهن وداوي به جروح طعون وإن غبت عنهن يخاصم نوم يجفوني وأكبر غرابة بجمر الغيرة المدفون ما بين حرفين ودوني وجابوني وأكثر غرابة بجمر الغيرة المدفون ما بين حرفين ودوني وجابوني هذا تهلي وهذا مرحبا مليون وش عاد باقي يعكر صفو مكنوني قلبين في قلب إبليس الحسد ملعون وأنا بدربي مع العشاق يعوني قلبين في قلب إبليس الحسد ملعون وأنا بدربي مع العشاق يعوني مرخصت غالي ولا جافيت من يجفون حتى مع اللي بلحظة ضيق باعوني وافي مراجل وطيبي بالوفاء مقرون أعطيت وكرمت يوم الناس معطوني مرخصت غالي ولا جافيت من يجفون حتى مع اللي بلحظة ضعف باعوني وافي مراجل وطيبي بالوفاء مقرون أعطيت وكرمت يوم الناس معطوني يا هيه يلي تقولون الجنون فنون لا جيت في يوم شاكي حب ردوني يا هيه يلي تقولون الجنون فنون لا جيت في يوم شاكي حب ردوني خلوا حسابي على الله منصف المغبون يا ما ذكرني بلطفه يوم تنسوني الحب ملح الحياة وفاكهتها الكون لولا الحب ملح الحياة وفاكهتها الكون لولا ما كان ضيف الحفل لبوني الحب ملح الحياة وفاكهتها الكون لولا ما كان ضيف الحفل لبوني لولا ما غرد البلبل وهز غصون لولا عاش اليتيم العمر محزوني لولا يبقى الأمل بصدورنا مسجون لولا عاديت من صدوا وعادوني يلي فضولك يلي فضولك مكدر خاطرك بشجون عن حب ثنتين يلي حيل يغلوني خذ مني الاسم علك تفهم المضمون واحسن ظنونك علشان احسن ظنوني ثنتين يلي تظللهن رموش العين صنعاء وابو ظبي هن عشقي مفتون احنا في الجامعه الامريكيه تبغون قصيده بالانجليزي يقول قالت لي هاي وقلت جود مورنينج جيل بدوي ويرطن للبنات انجليزي قالت لي هاي وقلت جود مورنينج جيل بدوي ويرطن للبنات انجليزي وسقيتها كوفي مع نكهه الهيل قهوه عرب والزاد تمر خنيزي وانحر لها قعدان واسرج لها الخيل او ماي جودنس مان يو لوك كريزي اوف كورس وانحر لها قعدان واسرج لها الخيل او ماي جودنس مان يو لوك كريزي اوف كورس يا حلوه كريزي وبالحيل يحلى هني فكري بفرقاك بيزي انت الهوى واللاف انت الهوى واللاف يا نجمة السهيل قالت شويش وترجمت تكريزي قلت العرب ما تعرف الحيف والميل والضيف لا جانا مقامه عزيزي هذا عوايدنا بجيل بعد جيل I'm just joking don't be so freezy لا طول عليكم على جمال شل